السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في قناة ابراهيم في اي بي. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا طريقه كيفاش فورماتيو كلي يو اس بي، لكن طريقه ماشي العاديه، طريقه باستعمال سي ام دي. يعني كاين لي كلي اللي ما كيبغيوش تفورماطاو، كيكون فيهم شي مشكل في السيستم، ما يمكنش تفورماتيهم بالطريقه العاديه. اذا غنستعملوا طريقه سي ام دي. اول حاجه غندخلو بلاصه الروشيت ونكتبو سي ام دي، نديرو كون ادمينستراتور. من بعد غتخرجنا هاد لاباج هادي. اول كوموند غنكتبو هي ديسك بارت اونطري. من بعد كنكتبو كوموند ثانيه ليست ديسك. ليست ديسك باش يعطينا جميع لي ديسك اللي كاينين في الحاسوب. بالنسبه لي كوموند من بعد انا نخليهم في صندوق الوصف. تقدر تعمل هاد الطريقه كوبي. اون فوا كتكليكي على الزر الايمن كيف كتشوفوا هنا عطانا السيستم لي ديسك اللي كاينين عندنا في الحاسوب. كاين ديسك دور وكاين الكلي يو اس بي. من بعد غنعملو سيليكت ديسك واحد، يعني غنسيليكسيونيو اليو اس بي. من بعد غنعطيو على كوموند كلين باش يقوم النيطواياج ديال كلي يو اس بي. من بعد غنعطيو على كوموند ديال كريات بارتيشن بريماري باش كلينا واحد بارتيشن في الكلي يو اس بي. من بعد غنمشيو لاخر كوموند وهي فورمات اف اس ايكال ان تي اف اس كويك باش نفورماتيو الكلي ديالنا. نكليكيو على اونطري. كيف كتشوفوا الكلي قمنا بالفورماطاج ديالها. غنكتبو اكزيت باش نخرجو من هاد لابارتي. من بعد ندخلو بوست طرافاي باش نشوفو الكلي ديالنا اللي قمنا بالفورماطاج ديالها. هذه هي الكلي. تقدر تموديفي الاسم ديال الكلي. كنتمنى هاد الحلقه تكون عجباتكم وهاد الطريقه تكون في المستوى. كنتمنى الناس اللي باقي ما تابوناو معنا في القناه ابراهيم في اي بي يدخلوا يشتركوا معنا ويضغطوا على الجرس باش يوصل لهم الجديد ديالنا في اقرب وقت. وشكرا.